ولا فاكر الفيلم بتاع نجيب الحقوق فاكرك؟ ايوه هي كان في جدع اصفر كده كان بيغني لهم في الفرح هيك بيضحك. عزيز عثمان هو اسمه عزيز عثمان؟ اه اغنيه اسمها ايه؟ مكتوب اسمه حب اسمه شوقي يا الله بقول له غني. فرحنا النهاردة عندي بكرة عندك عريس الليلة وكل ليلة معلم شوقي عشرة العمر عشرة العمر عريس المتولي بيحييك وعم حسين بيحييك وأخوك الصغير فرج بيحييك أحلى أحلى فرحة فرحناها كلنا واللي بيحبنا ما يضربش نار بحب ما اضربش نار حرصا على أرواح العصافير. عشرين شمعة مولعة عشان أخونا شاوي. شكرا تحية وصاحب التحية. بطلونا واسمعونا يا ما لسه نشوفه يا ما الغراب يا وقعة سودة جوزوا أحلى يا ماما بطلونا اسمع السقف العالي بطلونا واسمعونا يا ما لسه نشوفه يا ما الغراب يا وقعة سودة جوزوا أحلى يا ماما بطلون أي صف العالية قوي على تمن جزمة غير اللي في رجليه دلوقتي بقى شريك الست زبيدة. شفتي شفتي الامل اللي عدت من قصادي وقالت لي غني ظلموه. ما انت يا كهينة انت اللي جريتي على الجواز اتجوزتي جوازة عاملة زي الطبيخ الارديحي وانا كنت لقيت جوازة تانية وقلت لا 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 ما شايلينيش ذنبك انا قلتلك اقعدي واستنيني هجوزك جوازة هنا يهننك ويستتك ويقعدك ست بيت ما تشيليش الياسمينة من الارض انت اللي سربعتي على الجواز انا عارفة البنات بتسربع على الجواز ليه ودوروا البيع على جوزي المنيل عايز نرجع اخدم في البيوت تاني عشان اساعده في المعيشة يختيس يختيس اشربي بقى انا قلت اشتغل معاكي في كار الزر والاسياد بدل مرمطش في البيوت برضو عندك حق اهو انت بقى اولى من الغريب